خليك هون، خليك هون. خليك هون، خليك هون. معي. معك معك معك. تعال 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 لهون. حشرات من قوات الاحتلال. تفتح في غاز، في غاز، شد شوي، في غاز. وين نروح؟ خلينا عند الشرطة، خلينا الشرطة شوي. تعال هون، تعال هون، تعال هون. اطلع من هون. في قناصة فوق. اوعى اوعى براسه. ارجع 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 لورا، ارجع لورا. خد ساتر حاج، خد ساتر يا شباب. اعطيكم جنسية. عمالهم بيضربوا مطاط، هاي ضربوها. مستهدفين. احنا حاليا مستهدفتنا قوة من القوات الإسرائيلية وبرموا علينا مطاط. حاليا هاي رموا، هاي رموا علينا مطاط ورا ورا الشجرة. استنى استنى استنى، واحد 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 واحد، اطلع روح. بسم الله بسم الله بسم الله، كمل بسم الله. نفدوا ولا ما نفدوش؟ ساحل الصخرة عمالهم بيستهدفوا أي واحد بيشوفه على ساحل الصخرة. بسم الله يا الله، بسم الله. بخير. اوعى راسك من غير. صالح ارجع، صالح دخلوا، صالح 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 ارجع معاي. الان قنابل الغاز وسيل الدموع على سطوح قبة الصخرة. الله اكبر. ارجع ارجع ارجع، رد علي رد علي، ارجع لورا، ارجع، الغاز صعب تسيطر عليه. ارجع. هذول مش شغالات الثلج. طيب هلا مشغل، هلا. شباب شباب اقطع لي بكرة الثلج، هذا مش شغال. تمام تمام تمام. على استقلال هي. يلا امشي امشي امشي. المشهد الأخير، المشهد الأخير لتفريغ الأقصى من المصلين، المشهد الأخير لتفريغ الأقصى من جميع المعتكفين. تم الاعتداء على جميع المعتكفين، تم الاعتداء على جميع المعتكفين في الأقصى بالرصاص المطاطي وقنابل الصوت وقنابل الغاز.